واش في راسك باللي امك، اي هي امك، هي احسن CEO في العالم وكتطبق اربعة من بين افضل الاستراتيجيات في ال business اللي كيتقراو في احسن الجامعات في العالم. واول استراتيجيه، الام المغربية تقدر تكون عندها ميزانية محدودة، واخا هكاك تقدر تخرج منها الماكلة والمصروف وتخلص منها الماء والضوء وتشيط منها فلوس لدواير الزمان. وهذا الشيء في ال business هو اللي كيتسمى بال bootstrapping، واللي كيعني انك تبني وتسير مشروع ناجح باقل تكلفه. وثاني استراتيجيه، الام المغربية يقدر يجيو الضياف على غفلة، وفي اقل من ساعة ومن والو كتلقى الطابله واجدة وفيها ما لذ وطاب. وهذه التقنية في التسيير هي اللي كتسمى بال crisis management. وثالث استراتيجيه، واللي مستحيل ما تكونش عند امك، واللي هي مستحيل تلف لكم شي حاجة في الدار وما تلقاهاش. وإلا جيتو لقيتها، هادي شنو هي؟ غتاكلك ها هي قدامك. كتكون حافظه البيسه ديال اي حاجة في الدار بالاحداثيات ديالها. وفي ال business هادشي كيتسمى بال inventory tracking، واللي كيعني الدقة في تتبع الممتلكات. ورابع استراتيجية بغيتك تقولها لي انت في التعاليق وتختارها من دوك الاستراتيجيات اللي كتطبقهم الوالدة ديالك.